الحمد لله رب الأرض والسماوات بالنعم والبركات، لا تنفعه الطاعات ولا تضره السيئات، وإنما تنفع وتضر من عملها، والله الغني عن المخلوقات. أحمد ربي وأشكره على آلائه التي نعلم والتي لا نعلم، فله الحمد والشكر في جميع الحالات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الأسماء الحسنى وأعظم الصفات. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله المؤيد بالبراهين والمعجزات. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه المسارعين إلى الخيرات. أما بعد، فاتقوا الله عز وجل بالأعمال التي ترضيه والبعد عن غضبه ومعاصيه، فما فاز إلا المتقون وما خسر إلا المجرمون. أيها المسلمون، محاسبة النفس والاجتهاد في الطاعات والازدياد من الحسنات والمحافظة على ما أعان الله عليه ووفق من العمل الصالح والحذر من مبطلات الطاعات هو عين السعادة والفلاح في الحياة وبعد الممات. قال الله تعالى: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. وقال عز وجل عن أهل الجنة: وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. قال ابن كثير رحمه الله في تفسير قول الله سبحانه: ولتنظر نفس ما قدمت لغد. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وانظروا ماذا ادخرتم لأنفسكم من الأعمال الصالحة ليوم معادكم وعرضكم على ربكم. انتهى. وقال صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله. حديث حسن. والمحاسبة للنفس تكون فيما مضى وفي يومك وفي مستقبلك بالتوبة من جميع الذنوب وبالمحافظة على الصالحات من المبطلات وبالازدياد من الخيرات. كما أن الشقاوة والخذلان والخسران في اتباع الهوى وركوب المحرمات وترك الطاعات أو اقتراف ما يبطل الحسنات. وبحسب امرئ